إذا كان طفلك أو طفلك عنده قحة أو سعال، شلون نقدر نعالجه بالبيت وش وقت تكون نوديه للطبيب؟ أول شي نقول إنه مو كل قحة تحتاج علاج، لأنه السعال هو في الظاهر فسلجية طبيعية وظيفتها تنظف المجاري التنفسية بشكل دوري، وأكو كثير من الأطفال تصير عندهم قحة ورشح وينسد خشمهم، لكن هذا ما يأثر على وظائفهم الأساسية مثل الأكل والنوم. لكن إذا ضايق الطفل من هاي الأعراض وبعد ما يأكل عدل وما ينام، فهنا نكون نتدخل ونكون نعرف إنه هاي القحة أو السعال بالغالب سببها هو نزلة البرد أو الزكام، واللي هو بالغالب ما يحتاج علاج، لكن نكون نقلل الأعراض. وطبعا أكو أمراض ثانية أخطر ممكن تسبب السعال، فأكو بعض العلاجات والإجراءات نقدر نسويها بالبيت ممكن تعالج القحة والسعال. أولا عندنا المشروبات الحارة أو الدافية مثل الشوربة أو الحساء أو ماي دافئ نخلي به قطرات من الليمون أو غير. أكو هواي طبعا دني يهدئ الحنجرة ويخفف المواد المخاطية، وبالتالي راح يرتاح عليها الطفل. وأحسن للطفل أن نبتعد عن المواد اللي بيها كافيين مثل الشاي والقهوة. الشغلة الثانية عندنا هي ترطيب الجو، يعني نخلي الطفل يستنشق بخار الماء، كأن نسد باب الحمام ونفتح الماء الحار، أو نحمي ماء على الطباخ ونخلي الطفل يستنشق بخاره. لكن أكيد هنا نكون جدا حذرين حتى ما نخلي الطفل ينشوي. وأكو أجهزة خاصة ترطب الجو نقدر نشتريها ونخليها بغرفة الطفل أو بأي مكان يتواجد به. وثالثا عندنا ولو هي شغلة مو كلش مألوفة أن نعطي الطفل آيس كريم وأشياء مثلجة، وهاي خصيصا تهدئ الحنجرة المتهيجة عند الطفل بشكل مؤقت. رابعا عندنا العسل اللي نقدر نخففه بماء دافي ونعطيه للطفل، وأيضا نكون نعرف أنه الأطفال اللي عمرهم أقل من سنة ما يصير نعطيهم عسل أبد. خامسا عندنا الغرغرة بالماء والملح اللي تقلل تهيج الحنجرة وتقلل احتقان البلعوم، لكن كون نتأكد أن الطفل يفتهم العملية ويتغرغر بالماء والملح ويذبه، مو يغص بيه أو يبتلعه. سادسا عندنا استعمال السوائل الملحية للخشم، وذني يفيدنا فقط إذا كان الخشم مسدود والسوائل اللي بالخشم جاي ترجع على الحنجرة، فيجن بشكل سبراي أو قطرات للخشم راح يخففن المواد المخاطية ويفتحن الخشم. والطفل بعدين يقدر ينفخ هاي المواد من خشمه أو نقدر نسحبهن بأدوات خاصة. أما بالنسبة لأدوية القحة فما لازم نعطي أي دواء مضاد للسعال للأطفال اللي أقل من سنتين من كيفنا، ولحد عمر ال6 سنين يكون إلا باستشارة الطبيب، لكن بعد 6 سنين نقدر نتبع التعليمات اللي موجودة على غلاف الدواء. أخير شيء نسولف به هو شو وقت نروح للطبيب. أولا إذا كان الطفل عمره شهرين أو أقل وعنده قحة وارتفعت حرارته ل 38 أو أكثر، أو إذا ارتفعت ل 39 بالأعمار الأكبر. ثانيا إذا الطفل اللي عنده قحة صارت شفايفه أو حلقة أو وجهه أزرق. ثالثا إذا كان الطفل ويا القحة يتنفس بصعوبة، يعني مثلا فتحات الخشم إذا يتوسعن ويا كل نفس، أو الطفل يتنفس بسرعة، أو أكو خرخشة بصدره، أو الأضلاع يبين بشكل واضح ويا كل نفس. رابعا إذا الطفل ويا القحة عنده صداع قوي أو ألم مستمر بإذاناته. خامسا إذا كانت هاي القحة ما تخلي الطفل ياكل أو ينام أو مأثرة على فعالياته. وأخير شيء إذا كانت هاي القحة وياها خمول واضح للطفل.